Sans médias, on ne peut rien faire. Sans vous, on ne peut rien faire. On soit tout à fait clair, parce que personne ne peut nous reconnaître s'il n'y a que vous derrière. Alors, je vous remercie beaucoup concernant votre présence. Et juste quelques petits mots que je voudrais un petit peu, avant de commencer un petit peu le débat. Pour nous, c'est un anniversaire aujourd'hui. Beaucoup de mes amis ne sont pas au courant un petit peu de cet anniversaire-là. C'est que c'est le 100e jour actuellement que nous avons pris les rênes de la Fédération royale marocaine de natation. Aujourd'hui, c'est le 100e jour. Nous venons de prendre les rênes de la Fédération, ça fait presque 3 mois. Et nous avons un petit peu vouloir rehausser le niveau de cette discipline qui a été presque en perdition durant les 5 ou 6 dernières années. Nous nous sommes fixés des objectifs concernant toutes les disciplines qu'il y a sur la natation, entre la natation, le water polo et le plongeon. Nous avons déjà mis sur pied cette année et que nous pensons, Inch'Allah, l'année prochaine aussi aller vers la natation synchronisée. Alors, je ne manquerai pas encore de vous remercier concernant votre présence. Et je suis entouré par mes collègues de la Fédération, avec le président de la direction technique, c'est Youssef Houet, avec le secrétaire général de l'Union arabe et M. Dessouli Hassan, le secrétaire général de la Fédération. Messieurs, nous sommes à vous et allez-y pour vos questions. Merci. C'est noté. كاين واحد التقديم تقني حنا التقديم التقني كنعطيكم لا كاستيون. Si je peux voir, je pense que c'est un peu je pense pas que ce soit si je peux voir si c'est bon. السلام عليكم. في البداية كنكونسيدري رئيس الحريشي سباح الفريق الوطني وأهلي سنرين بادة سباحة ديال الفريق الوطني. سنظن واش بغينا نهضروا على البطولة العربية. وي لو نومبر دي بيي كوم سا حنا باش كناخذوا داكور. السلام عليكم. ربما غادي نهضر باسم الاتحاد العربي للسباحه كامين عام الاتحاد العربي للسباحه، ولكن في نفس الوقت قبل من امين عام الاتحاد العربي للسباحه انا مغربي، ولي الشرف ان اكون امينا عاما للاتحاد العربي وان يكون المقر بالمغرب. واظن ان مقر الاتحاد العربي بالنسبه للرياضات الاولمبيه كلها المقر الوحيد للاتحاد العربي اللي في المغرب هو مقر السباحه. فهذا مفخره بالنسبه للمغرب والجامعه الملكيه المغربيه للسباحه. فهذه الدوره الثانيه ديال البطوله العربيه للسباحه بالنسبه للعمومي يعني للكبار مفتوحه. هذه السنه غادي تشهد مشاركه 10 ديال الدول اللي اكدت المشاركه ديالها، منها الجزائر وليبيا، مصر، الاردن، العراق، فلسطين، الامارات العربيه المتحده، الكويت وسلطنه عمان. وعدد المشاركين غادي يكون ما يناهز 100 سباح اللي غادي يشاركوا في هذه البطوله. في نشاط ديال الاتحاد العربي للسباحه هناك كل سنه كاينه بطوله عربيه، سنه كتكون بطوله للعموم يعني مفتوحه، والسنه المواليه كتكون بطوله للاعمار السنيه. فهذا تقديم من الناحيه ديال تهيئ هذه البطوله. بدينا كما قال السيد الرئيس على انه هذه الان 3 شهور باش المكتب خدا هذا المكتب الجديد ديال الجامعه خدا زمام الامور، ولقينا فيه واحد التجاوب اللي هو مهم، بحيث في ظرف هذه المده ديال 3 شهور استطاع انه باش يهيئ هذه البطوله العربيه وينظمها، وان شاء الله حسب المعطيات كلها اللي موجوده غتكون ناجحه. وهذا النجاح ما يمكنش يتم بلا المشاركه ديالكم نتوما كاعلاميين، اللي حنا كنعرفوا الدور ديال الاعلام والقوه ديالو في الاشعاع بمختلف الرياضات. وهذه التظاهره بدينا التهيئ ديالها كما قال السيد الرئيس مده 3 شهور مع الشركاء ديالنا في هذه العمليه اللي منهم القناه سيدي علي و
وزاره الشباب والرياضه، ثم الشركه اللي كنتعاملوا معها امازين اللي تكلفت بالتظاهره ديال هذه الهيئه ديال هذا التظاهر. فهذا تقديم بسيط، وتفضلوا الاخوان من الناحيه التقنيه، او اذا كاين شي سؤال من الناحيه يوسف الشاوي. Vous êtes 3 mois à la fédération, à Comodoro Arabi. شنو الحضور باش ناخذوا بعض الميداليات وفين كتوضعوا مستوى السباحه المغربيه في وسط العشره ديال الدول اللي ذكر السيد المفتي. وشكرا. كما كتعرفوا الجميع المستوى ديال السباحه الوطنيه تراجع بشكل كبير نظرا للظروف اللي عاشها السباحه في هذه 4 سنوات اللي الان حنا كنحاولوا كما تنقولوا نردوا السباحه للطريق ديالها الصحيح. بالفعل كما قال السيد الرئيس هذه هي اليوم باش خدينا الزمام ديال الامور وجاتنا هذه البطوله العربيه اللي اعتبرناها كتحفيز للسباحين الممتازين ديالنا. لهذا درنا اول تربوس يعني بعد ما نسالوا الامتحانات الدراسيه، وكان في الاسبوع الثاني من شهر رمضان من 10 ل 24 يوليوز بالاخوين الابران، واللي استدعينا له 35 سباح وسباحه من اجود السباحين اللي كاين على الصعيد الوطني. ومن بعد كانت العطله بطبيعه الحال ديال العيد والبطوله الوطنيه ديال السباحه. موراها خدينا الفريق الوطني اللي اختارينا 23 سباح وسباحه باش يدخلوا في تربوس بدايه من 11 في شهر 8 ويستمروا الى غايه البطوله العربيه. للاسف من بين ذاك 24 سباح وسباحه عندنا سباحين في الولايات المتحده الامريكيه وفي فرنسا اللي ما تمكنوش يحضروا نظرا لبدايه الدراسه ديالهم تما، وما كانش واحد الاخبار على ذلك كما تنقولوا مع المؤسسات التعليميه ديالهم باش يمكنهم يحضروا معنا في هذه البطوله. والان مازال كننتظروا الحضور ديال السباحه من فرنسا اللي تحضر اللي اليوم غناخذوا التاكيد ديال المشاركه ديالها، وكذلك السباحه من النرويج. بالنسبه لينا كمغاربه ولا كجامعه الملكيه المغربيه للسباحه، يعني التربصات اللي درنا حنا كنعتبروهم شد ايجابيه. الدليل على ذلك انه ما بين من بدايه التربص الاول الان استطاعوا السباحين اللي دخلوا في هذا التربص يحطموا 4 ارقام قياسيه، منهم 2 تحطموا البارح في دبي المشاركه ديال 3 السباحين ديالنا في بطوله كاس العالم للسباحه، و2 كانوا تحطموا في مسبح كبير خلال البطوله الصيفيه في 800 متر و 200 متر 800 متر حره و 200 متر فراشه. كنتمناو بطبيعه الحال حنا كمغاربه كنتمناو ان شاء الله يكونوا السباحين ديالنا في منصه التتويج، ولكن كما تنقول وتنأكد يعني الدول العربيه واحد المجموعه ديال الدول العربيه اللي سبقاتنا بزاف، منهم بطبيعه الحال مصر الجزائر والكويت، حتى بعض السباحين العراقيين اللي المستوى ديالهم بعد علينا وبعد علينا. لاحظنا الغياب ديال المنتخب التونسي. فبالنسبه للمنتخب التونسي كنظن ان عندهم اسباب خاصه، بحيث جديد الاخبار ربما غادي يعتذروا حتى عن البطوله الافريقيه. حاولنا معهم لكن كيتبين ان عندهم اسباب داخليه اللي ما حالت دون المشاركه ديالهم. وبالنسبه للدور ديال الاتحاد العربي في هذه البطوله من الناحيه الماديه، واش غتكون شي معاونه للجامعه ديالكم ولا لا؟ يعني انا ولا غنقول لكم الميزانيه ديال الميزانيه الاتحاد العربي ماشي حتى ميزانيه ديال فريق ديال السباحه هنا في المغرب. كتعرفوا ان الاتحاد العربي عنده غير انخراطات، يعني ما عندوش ميزانيه، بل هو غادي يكون واجد بالاطور ديالو وغادي يساعد وحاضر. اما الميزانيه ميزانيه جد محدوده، ما كاينش كاع شي حاجه نهائيا، ولكن الحضور غادي يكون حضور ديال الاطور كلها مجنده لانجاح هذه البطوله. Cédric, est-ce que vous pensez que le championnat arabe que vous allez organiser maintenant est un tremplin pour les championnats d'Afrique? C'est l'objectif principal pour ça. Un de nos objectifs là, c'est d'essayer d'évaluer vraiment nos nageurs qui peuvent participer au championnat d'Afrique. Et là, c'est justement là pour que quelque chose ne puisse pas me déplacer.
seul prélat nous avons déjà une équipe nationale restreinte qui participe actuellement au championnat du monde à Doha. Et il y a un de nos nageurs qui a battu le record du Maroc, deux records du Maroc. Et aussi, c'est pour la première, il s'est qualifié pour la première fois à une finale d'une compétition internationale mondiale. La première fois, nous avons un Marocain qui sera finaliste à cette compétition. واليوم كانت خيار الناس كانت في النهايه ديال 200 متر سباحه على الصف. كأس العالم شاركوا فيها 3 ديال السباحة، غير باش تكون الإعلام بالطاحن وعنان، صابر سعيد وخيرة إيناس. سي دريس استهداف في البداية ديالكم قلتوا على أنها 100 يوم على تقليدكم المسؤولية في الجامعة الملكية للرياضة السباحة، كنعرفوا أن الجامعة مرت من واحد يعني مشاكل طواحين، واحد الوضع اللي هو كارثي. يعني عطينا واحد يعني نبذة على هاد 100 يوم كيفاش لقيتوا البيت. هذه الجامعة ما تولدتش في هذه الجامعة، راه تولدت في فجر الاستقلال. ثم عشنا واحد المجموعة ديال البطولات، وخاصة الإخوة اللي كانوا عايشين معنا سي محمد ملوك الحاجر، فكنا كنواجهوا منتخب تونس بجوج ديال السباحين. يعني جوج ديال كاينة سباحة وسباح. واش لهم وفاتنه في راسي كنواجهوا هذوك ما عندناش. يعني واش غادي نخدموا فقط من اجل التنظيم؟ شنو الغايه من غادي نخدموا؟ حنا كنعيشوا مشاكل. عندنا تقريبا واحد العدد ديال السباحين والسباحات عدد كبير. عدد ديال في البنيه التحتيه حنا مكرسين مزيان. يعني شنو الاكراهات اللي غادي تلقاو؟ نتوما لقيتوا واحد الوضع كارثي، كيفاش واجهتوا؟ واش نتوما طويتوا ديك الصفحه وزدتوا قدام ولا شنو؟ طبعا محمد دخلنا البيت وندخلوا له. On savait sur quoi nous allons être. Parce que c'est nous qui étions dans l'opposition مع l'ancien مع الإخوة اللي كانوا كلنا وعرفنا لا فيدراسيون شنو. وأول حاجة اللي عملنا c'est restructurer, c'est réorganiser cette fédération-là pour moi assainir toutes les bases. Tous les bases, le côté technique, le côté financier, le côté administratif, sur quoi nous avons travaillé les 3 mois. C'était un de nos principaux objectifs. Et parmi aussi ces objectifs, c'est au moins essayer de réunir une équipe nationale pour revoir la crise. Et parmi les objectifs de Mohamed, c'est pour donner de la motivation à un nageur. Il vient, il s'entraîne, il nage en compétition مع الأعضاء، et après تمشي بحالك. إذا هاد الوليد ما كنتش حل له الطريق باش تدخل له الفريق الوطني، غيدخل الفريق الوطني، وأنت غادي يشارك dans des compétitions ou à l'échelon mondial ou à l'échelon maghrébin ou à l'échelon arabe ou je sais pas. داك الوليد تمشي له الموتيفاسيون. هي علاش كما قال الأخ الهواتي سيتو لو بروميي ستاج ديالنا اللي عملنا ديال الاخوان كنا الوليدات كلهم باش حاولنا جمعنا essayer de réunir tous les nageurs qui avaient un potentiel pour au moins essayer de tirer ce qu'il y avait à tirer Madoulidan. Nous savons bien qu'il y a une génération de nageurs qui a été perdue. Vous savez, pour former un nageur, il vous faut 6 à 8 ans minimum. Avec tous les problèmes qu'il y avait eu, nous savons, c'est bien qu'une génération est perdue. On a essayé de récupérer ce qu'on a pu récupérer. On a travaillé un petit peu sur nos jeunes pour préparer l'avenir. C'est le côté technique. Ça va être difficile. Parce qu'il y a des problèmes qui engendrent la gestion indienne. Tout n'a pas été encore apuré. Mais ce sera pas notre niveau, parce que peut-être c'est un autre niveau de certains organismes d'État. Pour l'instant, حنايا شدينا الأمارة وغادي نمشيو بالاتجاه ديالنا ولكن بالتالي ما غنشوفوش بزاف في الروتروفيزور. على مستوى التشريع كان مجموعة ديال الآباء اللي وقفوا وقفات احتجاجية وكان مشكل في الانتقالات، كان مشكل في المصدر. طبعا كان il y avait des problèmes au niveau des
transferts l'année dernière, ومنهم وهذا المكتب الجديد a décidé Inch'Allah que juste après les compétitions ديالنا غيتسالاو dans 15 jours قالت لنا الشامبيون دو واتربولو اللي خصنا نساليو حيت الواتربولو راسكم depuis 3 ans هذه ما بقاش. On a relancé le championnat de waterpolo cette année, on a relancé aussi la Coupe du Trône. D'abord, dans le 14 Inch'Allah, septembre, nous allons organiser aussi des championnats en eau libre. C'était une compétition aussi qui se passait dans le temps entre le port de Casablanca, donc pas mal. Maintenant, Inch'Allah, on va le relancer au port de Safi. Quand nous allons, Inch'Allah, c'est les activités sportives, le mois d'octobre. Nous allons avoir une table ronde concernant les transferts où tout le monde qui est touché de près ou de loin des solutions à des problèmes de transfert qui empoisonnent la relation, qui empoisonnent vraiment la natation. Je voudrais évoquer un autre mal endémique qui freine justement le développement de la natation nationale, c'est l'insuffisance d'infrastructures, je pense notamment à Casablanca. Quels sont aujourd'hui les efforts sur lesquels vous mettez l'accent, notamment pour développer peut-être de nouveaux complexes ici au niveau de Casablanca? Je pense à Bersultan par exemple, où on en est aujourd'hui à ce niveau-là. Alors, comme vous le savez, au niveau de l'infrastructure, vraiment nous souffrons. Tout le monde sait comment sont nos conditions d'entraînement à le complexe Mohamed V. Nous avons des couloirs où normalement la norme moyenne c'est de 10 à 12 à 14 nageurs. Parfois vous trouvez 30, 35 nageurs. Vous avez des enfants de 8-10 ans qui s'entraînent avec de 22, de 22 ans, c'est pas possible. Nous avons une autre piscine qui est sous les steppes. C'est une piscine olympique. Actuellement, nous sommes en pourparlers avec le maire de la ville qui nous a reçus, qui nous a donné des promesses qui vont nous aider pour que nous puissions au moins bénéficier de cette piscine après avoir fait les démarches nécessaires pour essayer de louer, parce que cette piscine-là est fermée, je pense, à peu près 15 années. Il y a d'autres piscines sur Casa, mais malheureusement, elles ne sont pas couvertes. Et ce sont surtout des piscines d'été. Mais ce que au Maire Sultan, je n'ai aucune idée, cette pièce qui est développer une piscine à Maire Sultan. كانت دارت وخسرات وعاود ولا لا قالوا للزيان محطة ما عندنا اخبار عليها. قالوا لنا كاينه نوتر بيسين اوسي au niveau ديال لابيات les abattoirs. Officiellement, on n'est pas au courant de cette infrastructure. Mais pour vous dire que j'ai fait une tournée dernièrement au niveau un petit peu des clubs du Sud et au niveau des clubs de la région de Safi aussi. Vraiment, on les envie. Tiznit a une piscine de 50 mètres olympique. L'OCS, je vais vous dire une chose. OCS, ils ont un parc de 35 hectares qu'ils ont récupéré pour le parc. 2 salles couvertes, une piscine de 25 chauffées, une piscine de 50 mètres olympique ils vont mettre dans la couvrir. La piscine existe déjà. Ils vont la couvrir. Il y a 8 ou 10 sections. Marrakech c'est la même chose, Agadir c'est la même chose. Le problème surtout se pose à Casa et à Arab. Le plus gros problème de l'infrastructure se pose ici. Et donc dans 5-10 ans, si rien n'a été fait, je pense que ces clubs-là donneront beaucoup de potentiel que les vacances. J'aimerais bien écouter. Après le club, c'est pour ça que les avons ramenés avec nous. المسائل التقنيه يعني في هذا اليوم اليوم ملي جات الجامعه الان يعني اول حاجه درنا يعني فكرنا كره الماء ونظمنا دوري وطني لفئه الشباب والكبار وباش نختاروا منه الفريق الوطني ديال المستقبل لا ديال الصغار ولا ديال الكبار. الان غادي نطلقوا بطوله في هذا الاسبوعين المقبلين البطولات المغرب ديال كره الماء وكاس العرش ديال كره الماء ونظمنا اول قافله ديال السباح اللي مشينا جينا بها واحد مجموعه المناطق في المملكه منها مشينا للحوزيه مشينا للاصيله مشينا للافران مشينا لانزكان واكادير. وحقيقة كما قال السي إدريس حنيت فاش كنا في الجنوب بعدد المسابح الموجودة
اكثر من ذلك بحال في تيزنيت الانديه ديال تيزنيت كتطلب تدخل هذا المجالس باش يخليو هذاك المسبح الصيفي طول الموسم ومستعدين يتدربوا فيه. دونك تنظن ان بهذه القافله في هذه السنه غنكسبوا واحد المجموعه ديال الانديه اللي غدير الانخراط ديالها في السباحه. الاسبوع اللي فات كان جات فريق من ازمون اللي حضر الانخراط ديالها. دونك البطوله العربيه ملي جينا جبرناها، ماشي حنا طلبناها، جبرناها كاينه في المغرب. مجمع العام جبرنا البطوله العربيه كان خصنا نتعاملوا معها. خدينا فريق احسن السباحين اللي عندنا. والملاحظه اللي كاينه في هذه البطوله العربيه انه اصغر فريق وطني هو ديال المغرب، اللي فيه 50% ديال السباحين ديالو عندهم 16 سنه، حتى باقيين بين 17 و 19 سنه. دونك بحال تنبنيو للمستقبل. ما تكذبش على الغطس. طبعا هذا درنا البطولات المغرب للغاص ودرنا عملنا في مراكش البارح كانت الشامبيونات ديال البلونجون في مراكش. مشينا عملنا في مراكش. سيدي الا سمحتي شويه نهضروا على هذه البطوله هذه. انا سمعت بان الاتحاد العربي ميزانيته ما تكفي ما عرفت شنو، الجامعه هي اللي منظمه تقريبا. عندنا ممثل كاتب عام ديال الاتحاد العربي، ما غادي يخلصوا والو، غير هما غادي يجيو غير الناس ديالهم. اعتقد كانت دار الجامعه الملكيه المغربيه تنظم البطوله العربيه احسن، لانه كتبان لي شي بيزار انه بطوله عربيه واتحاد عربي انه تكلف الجامعه بتنظيم توتال. شنو هو الهدف اللي غتربح منه الجامعه، مع العلم انه كما قال الاستاذ انكم لقيتوا هذه البطوله مبرمجه مسبقا. هذا الجانب الاول. الجانب الثاني او نيفو ديال الدوسي دو بريس، يعني ناقص صراحه بزاف. كنا نتمناو اننا نلقاو اللجنه المنظمه بالاسماء ديالها، نلقاو اللجنه الاعلاميه مع من يكون اتصال اثناء المنافسه باش تعطى واحد القيمه والصبغه للتنظيم. ملي كتشوف دي سبونسور قداش غادي يتحملوا المسؤوليه ديال الاتحاد العربي اللي من المفروض انه خصو يقوم بالتنظيم ديال هذه البطوله، شويه جاتني لي زغل ما فهمتهاش صراحه. إذا سمحتي الأخ غير من ناحية دابا نتكلم كالتظاهرات الدولية كلها، الاتحاد العربي أو الاتحاد الدولي حتى هو يشرف على التظاهرات وهو المسؤول عن التظاهر. أما الميزانية كلها اللي كديرها هو البلد مع لي سبونسور. حنا هادو سون با دي سبونسور اللي حنا، سو سون دي بارتنير، شركاء. ما كاينش شي واحد هنا اللي غادي يعطي درهم واحد، كلهم شركاء غادي يشاركوا معك في التنظيم ويساعدونا اعلاميا ويساعدونا عينيا ماشي نقديا. فتكلمت لك انا على كاس العالم، دخلنا كاس العالم يلا هضرت كانت في البرازيل. لا فيفا راه جنات ارباح من هذيك، ماشي هي اللي صرفت، جنات ارباح. فالاتحاد العربي ما عندوش ميزانيه ولكن الحضور ديالو حضور وازن، والمغرب كيستافد من الامانه العامه اللي كاينه هنا، بحيث بالعلاقات مع الدول العربيه كيستافدوا من تربصات، كتستافدوا من تظاهرات اللي كتكون فيهم اقامه ماشي على حساب المغرب. يلا المغرب كيتكلف غير بلي دافيون، وهادشي كله كيدخل في واحد المنظومه وفي واحد المنظومه ديال العلاقات. فمساله انه اتحاد عربي غادي يعطي الفلوس او اتحاد دولي، انتم راه كتشوفوا ان مجموعه ديال التظاهرات قامت هنا، ومساله بسيطه كيف قلت لك انا غادي نمشي تشوف لا في كره القدم ولا في رياضات اخرى، الاتحاد ملي كيعطي راه كيجني ارباح ماشي هو اللي كيصرف. دابا الاتحاد العربي ما غادي يجني ارباح، ما عنده دخل في حتى شي حاجه، يعني ما غاديش ياخذ من عند الجامعه الملكيه المغربيه اي سنتيم، ولكن غادي يدعمها بالحضور ديالو، وكيدعمها كما قلت ماشي ماديا، عينيا عاوتاني. في تربصات خارج المغرب كتكلفوا بها، تظاهرات، تكوين ديال الحكام. يلا جوج ديال الحكام كانوا عندنا في تكوين في سلطنه عمان. الجامعه الملكيه المغربيه للسباحه تكلفت فقط بالبطائق ديال الطياره، اما الاقامه والباقي كله ما خلصتوش الجامعه. فهذا كيدخل في هذه المسائل. زيد على ذلك كما قلت الميزانيه، كيمكن لي نقول لك الميزانيه ديال الاتحاد العربي ما كتدورش السنه كلها ب 80,000 درهم. يلا كتفيك ميزانيه ديال التسيير، لان شنو هو الميزانيه؟ شكون اللي كينفع؟ كاين انخراطات فقط، انخراطات ديال الدول.
وكتعرف الانخراطات ديال الدول 60% كتعطي و40% دائما كاين شويه ديال التماطل. دابا تهدوي على الاتحاد العربي، يعني ما تنظروش ان الاتحاد العربي راه تسحبوا اتحاد اللي عنده ميزانيه ولا شنو. انا قلت لك 80,000 درهم باش كيدور الاتحاد العربي. وكنشكروا الجامعه الملكيه المغربيه للسباحه اللي عطيها مقر للاتحاد العربي. واللي غالب ما عندهاش حتى فهمتيني؟ المقر ديال الاتحاد العربي كاين وسط الجامعه، وهنا كنشكروا الجامعه اللي عطيها هذا المقر. فبالتالي يعني ما ننتظروا نقولوش نسمعوا الاتحاد العربي انه راه كاين، ولكن المغرب كيستافد اشياء اخرى اللي ماشي هي نقديه، ولكن اطار العلاقات وهذا كيستافد بوجه.